ايه المفاجأة الحلوة دي؟ الحاج هدايا، ده المركب نورت. نورت بأصحابها. وحشتني يا رحيم. ها ايه رايك بقى يا سيد بيه؟ زي الصور اللي بعتها لك بالظبط، كامله مكمله من كل حاجه. خلاص بقى يا وليد، انزل من على ودني. انا اشتريت، اتكل على الله. امرك يا سيد بيه. يا رحاب، ايوه يا سيد، انت فين؟ ما بتردش على تليفوناتي من امبارح ليه بس؟ عايزين ارد اقول ايه يا رحاب؟ ما كل حاجه خلصت خلاص. يا سيد استهدى بالله، ده مهما كان القصر قصرك برضه. رحاب، الكلام ده ما منوش فايده. القصر ده قصر رحيم السيوفي، وانا رجليا عمرها ما اتخطى القصر ده طول ما رحيم عايش. طب وانا يا سيد والعيال؟ ايه خلاص؟ مش عايز تشوفنا تاني ابدا يعني؟ ليه بتقولي كده؟ انا جبت شقه جديده يا بت. هاتي العيال وتعالي عيشي معايا. الست الاصيله تروح تعيش مع جوزها. يا سيد ما احنا طول عمرنا عايشين في القصر مع بعض مع رحيم. ايه اللي حصل يعني؟ وبعدين يعني رحيم هيعمل لك ايه؟ ما انتوا هتقعدوا وتتكلموا وتتعاتبوا زي ما بيحصل في اي عيله. نتعاتب؟ نتعاتب ايه ولا ايه يا هبله انت؟ الله، ده زي ما تكون ما كنتيش عايشه معايا. اقفلي يا رحاب، اقفلي. انا غلطان اللي رديت عليكي من اصله. سيد، يا سيد، استغفر الله العظيم يا رب. وحشتني يا رحيم. لو كنت وحشك بصحيح كنت سألتي عليا، وما تقوليش انك ما كنتيش عارفة اني خرجت. لا كنت عارفة، وعجبتني قوي الطريقة اللي انت رجعت بيها اخوك. بالمناسبة هدية خروجي اتأخرت قوي. ما هو مش معقول اجيب لك عربية ب2 مليون جنيه وانت قاعد في شقة مش عارف تدفع ايجار. طول عمري وانا بموت في صراحتك. ما انا ما عنديش حاجة اخاف منها، وبعدين قلت اديلك فرصة ترتب فيها اوراقك. عاوزاني في شغل طبعا. هو احنا في ايه بينا غير الشغل؟ بس الكلام ده بقى كان زمان. وبعدين انت جاي تتكلمي معايا كأننا كنا لسه مع بعض امبارح. مش يمكن اقولك ان انا مش عايز اشتغل والهدية بتاعتك تبقى راحت على الفاضي. انت من مصلحتك انك انت ترجع الشغل. صحيح انت رجعت المركب والقصر، بس لسه واقف على ارض من ازاز. تبقى اسفلت امتى؟ لما الدنيا كلها تعرف انك رجعت تشتغل معايا، وانك انت تعرف تجيب اللي انا مش عارفه ارجعه. طب ممكن بقى نكمل كلامنا واحنا بناكل سوا؟ ينفع؟ مصيبة حصلت يا فندم وكان لازم ابلغ سيادتك. حاجة ايه يا خالد؟ كنت مع سيادة العميد احمد وجاله تليفون من اغرب شخص ممكن يكلمه. من رحيم. ما تعرفش اكلمه في ايه؟ حاولت اقف اسمع المكالمة بس هو قال لي اتفضل. خفت لا الاحظ حاجة اتحركت. طب ايه اللي حصل بعد كده؟ ما اعرفش يا فندم، بس هو في حاجة غريبة تانية حصلت. تاني يوم على طول ظهرت براءة داليا، واللي كان متابع الموضوع ده هو سيادة العميد شخصيا. تقصد تقول يعني ان رحيم كلمه اداله دليل براءة داليا وان هما الاتنين اتفقوا سوا؟ هو انا ما اقدرش اقول كده يا فندم، بس هي ملهاش تفسير تاني. هو رحيم فعلا ممكن يفكر التفكير ده عشان يثبت براءة داليا، خصوصا بعد اللي حصل لها في الحجز ومحاولة قتلها. بس انا مستغرب له احمد ازاي ما يقوليش على حاجه مهمه زي دي. هو ده يا فندم اللي قلقني، خصوصا ان انا طلبت ان انا اروح معاه وهو رفض. اسمع، انا عاوزك تراقب تليفونات احمد كويس جدا. اي حاجه جديده تبلغني بيها فورا، سامع؟ امر معاليك.
ما لسه بدري، ما بتردش على التليفون ليه يا هشام؟ ايه الصوت ده؟ احنا الصبح، الصوت بيبقى واطي. احنا الصبح. احنا بقينا يا حبيبي الظهر. وبعدين اهو التليفون فصل. ما عندكش بقى يا حبيبي رقمي كده تكلمني بدل ما الكلبه اللي مستنياك في البيت دي؟ ما بحفظش ارقام. كلم ابوك، كلم رحيم، اي حد فينا، المهم اطمنا عليك. سقطت يا بسمة، اصل حوارات المركب كتير، بقعد بقى اتكلم مع ده والغي في دي، قصدي الغي في ده، ولازم اطمن على كل حاجه في المركب قبل ما اروح. انت عينك الحمرا دي يا هشام من شغل المركب يعني والسهر وكده، صح؟ ولا في حاجه تانية؟ فكك مني يا بسمة، ها؟ انا عايز اطلع انام، واوعي اوعي تصحيني الا بعد المغرب. ماشي يا هشام، هتلف يا حبيبي وترجع لي تاني، بس انا هعمل مصدقك المره دي. براحتك. ما طبعا براحتي، امال براحة امك. تخش سينما بالليل؟ ماشي. جوني ديب نزل فيلم جديد، ايه بقى ايه؟ مساء الخير يا جماعه. مساء النور. ازيك يا اتش؟ ايه تعدي كده من غير ما بتسلمي؟ في ايه؟ معلش ما خدتش بالي، اوعدك المره الجايه بعوضها لك. والنبي لحسن انا بتاثر قوي من الحاجات دي. تعالى يا حبيبي تأثر هنا. ماله ده؟ في ايه اتش مالك؟ الموضوع مش مستاهل يعني. خلاص يا عم يلا اطلع. ما انت عينك فنجلت دلوقتي كده وفتحت، مش كنت طالع تنام بقالك ساعه؟ طالع يا اختي طالع. ازيك يا حلمي؟ يا رحيم، عملت ايه مع هدايه؟ عايزيننا نرجع نشتغل معاها تاني. في السلاح برضه؟ الحكومة شمت خبر وصفت العيال المهربين بتوعها في الصحراء. وعايزانا بقى نرجع الحاجه من الحرز ولا ايه؟ البضاعة اختفت، محدش عارف يعطر فيها. دي مش عايزانا احنا بقى، ده عايزه حاوي. بتقول العربية اختفت هي والبضاعة وسط الصحراء، محدش عارف راحت فين. عزوا عليها كتير ليكون حد اتصرف في البضاعة ولا الهوا. امال هي بعتت لي عربية جيب هدية ليه؟ ايوه، عشان البضاعه تاهت في الصحراء، وليا ايه؟ مخططه لكل حاجه. انا بقى بحب اشتغل مع الولية دي، شغلها دايما في المضمون. مضمون ايه يا عم؟ ما هي جلت منها ايه؟ المهم انت قلت لها ايه؟ هندخلها سلاح؟ مش لما الليل الاول؟ ادخل. عظمته يا كبير، منور نهر النيل. عليا النعمه، النيل منسوبه عيلي من ساعه ما رجعت له يا عم. هو انت كل ما تشوفني تعمل لك شبوره يا شبوره؟ يا عم سيب الراجل يعبر عن فيضانه. ده اقل حاجه ممكن اعملها لك يا عظمته. بحبك يا عم رحيم، بحبك. ايوه بس يا شبوره الحب ده بدأ يخنقني. انا كنت عايزك في حوار كده يا شبوره. حوار هدايه؟ هدايه ايه وده حمل هدايه ده؟ خليك معايا بس ركز معايا. معاك. عايزك تأسلي على 2 وتجيب لي اخبارهم زي ما عملت كده في موضوع عزت منصور. هبعت لك اساميهم في رساله على الموبايل، بس بقول لك ايه، عايزك تعمل كده من غير ما حد يحس بيك. امان؟ امان الامان. تأمرني بحاجه تاني؟ لا اسحب انت. مسيلي على حالك. سلام عليكم. سلام يا عم حلمي. مين دول اللي انت عايز تعيس عليهم؟ دول 2 كده كانوا بيشتغلوا مع عزت. مشغلش بالك انت، خلينا في حوار هدايه. هتسافر معايا؟ ودي عايزه سؤال؟ اكيد طبعا. يا سامي، وده عايز ايه ده؟ طيب هعدي عليك بالليل. كان عايزك في ايه بقى سنيله ده؟ بيقول لي جمال اخو امينه كان عايز يقابلني مش عارف ليه. امينه تاني يا رحيم؟ هو احنا مش كنا خلصنا خلاص من سيره الزفته دي؟ يا سيدي خلينا نشوف بالليل، انا بنفهم كل حاجه. اتفضل. خير يا ريس، كنت عاوزني؟ بص يا خالد، عندي فكرة كده عايزك تمشي وراها. أوامر معاليك. عايزك تجمع لي كل مديرين وموظفين البنوك اللي اتحقق معاهم بعد 25 يناير في قضية تهريب أو غسيل أموال. اتحبسوا، خدوا براءة، اترفدوا. اعمل لي حصر بكل أساميهم
طيب دي سهله جدا يا فندم، يعني تقريبا كل الملفات دي جاهزه. حلو. تجيب لي كل واحد بقى اسمه او اسم ابوه، او حتى لو كان اسمه جده عزت تجيبه عندي. انت قصدي سيادتك حد منهم يعني اللي يكون كلم امينه، مش كده؟ بس برضه اللي انا عارفه من سيادتك يعني ان رحيم عمره في حياته ما شغل حد من رجالته في موضوع غسيل الاموال ده. حتى حلمي العجاتي اللي هو صاحب عمره ما يعرفش اي حاجه عن الشغلانه دي. ادينا بنضبش يا خالد، يمكن تفتح معانا سكه جديده، تحلل لنا قتل امينه، او تساعدنا في قضيه تهريب الاموال اللي احنا شغالين فيها. والله يا فندم عندك حق برضه. هو هيبقى خيط يعني نمشي وراه. حاجه تانية يا ريس؟ عايزك تجمع لي المعلومات دي باقصى سرعه وتكون عندي بكره بالكتير.